صباح الخير، معكم اليوم تدابير. حابة ندير لكم تدبيرتنا اليوم على غسل الايادي. هنا نديرو يدينا هنا، هنا نبداو يدينا، هنا نديرو هكذا هكذا. راه كاين ياسر اللي يقلطو، اول حاجة تغسلي وفي نفس الوقت تدلكي. هاي الصابونه درنا رغوه، شوف اول حاجة حتى مع دلك هكذا. مش قد ديري الصابون وتكفيه سواء في وجهك او في يدك، معناه شوية ديري تخلي الصابون يتغلغل في الكور، في الجسم تاع الانسان، في ايدك هكذا. ونديرو قطرتنا ثاني، نعاودو هكذا، ما نغسلوش فقط عشوائي.